كنطلب منكم تشتركوا تنتسبوا في قناة باب كندا الهجرة. مهم جدا لكي تفعلوا جرس الإنذار. مهم علاش؟ السبب بسيط، باش توصلوا بآخر المعلومات، آخر تفاصيل الحصول على عقود عمل مجانية مطروحة من المكتب اللي عنده الشراكة مع قناة باب كندا، والمكتب الثاني اللي عنده تاهو الشراكة كيقدم عقود عمل مجانية بدون وسيط، بدون مقابل، بدون أداء أي شيء. وباش تشوفوا المباشرات ديال القناة، لأن كنعملوا مباشر مع أصحاب مشغلون ومع أصحاب مكاتب عندهم هما اللي كياخذوا القرارات بتوظيف أو باستقطاب العمال من أي بلد، بشرط يكون فيكم الشروط المهمة. لهذا انتسبوا، بارطاجيو، شاركوا هذه الفيديوهات لكي تعم الفائدة، ونتمنى التوفيق والخير للجميع. شكرا لكم ومرحبا بكم. الصوت ما كيتسمعش دابا. واش كيتسمع الصوت مزيان؟ الصوت رجع كاين، خصو يكون دابا مزيان. شكرا شكرا لكم. اسمحوا لي واحد الدقيقة. الله يخليكم. غادي نجاوبوا او الناس اللي كتصل تو تسويت. الله يخليكم، راه ما نقدرش نجاوب على الاسئله ديالكم. حنا في اطار كيفاش نقولوا ليها، على هاد الطريقه ديال التسجيل على عقود العمل وعلى ديستيناسيون كندا وديال شاونيغان. الحلقه الاخيره اللي شفتو الصوت كلشي مزيان. وي، الله يخليكم الناس اللي كتصل باتو تسويت. حنا درنا ديك القضيه ديال واتساب وداكشي باش كيكون داكشي مباشر وباش تفهموا وتشوفوا مباشره. وي، مرحبا. الصوت هو هذاك. شكرا لكم. خليكم بون. الناس راه ما ناخذش حتى شي مكالمه بوغ لانستون. واحد تسناو واحد شويه. الله يخليكم. الصوت جيد. شكرا. بون، راك خدامين معايا.
مرحبا بكم من اي بلد. مرحبا بكم. تفاصون هذه راه واحد الطريقه غادي نمشيو بها دائما. ما كاين ما احسن من التواصل مباشره، وغتبقاو حلقات مسجله وين ملي كيكون الوقت وكتكون شي معلومه دخلات ولا شي حاجه جديده. سوبر بيان. ميرسي مسيو ماد. واحد القضيه، اليوم وني لو 26 غدا لو 27. تقول لي شنو لو 27؟ اش كاين الناس اللي باغيين يتسجلوا في ديستيناسيون كندا. ديستيناسيون كندا دائما كنقولها راه باب من اكبر الابواب باش تدخلوا لكندا. ما تسواش، خصكم اليوم كنظن ما تنساوش حنا في كندا راه عندنا ميدي 54، يعني بحال كتقولوا الوحده ديالنا ديال لابريميدي هي راه ميدي 54. نتوما كنظن في المغرب عندكم 6 العشيه، 5 السوايع. الجزائر نفس الامور، تونس 7، اوروبا راه بحال يعني مع مينوي غادي تحل عندكم مينوي ديالكم، غادي تحل لا بلاتفورم ديال ديستيناسيون كندا. كنشجع عليها وغادي نرجع عليها، لان باش تحطوا السي في ديالكم وتحطوا البروفيل ديالكم، وغادي نوريكم راه ممكن توصلوا بمقابلات عقود عمل. يعني عقود، ملي نقولوا عقود يعني دي زوفر دومبلوا، عروض عمل مع المشغلون قبل الكيوسك. ممكن لا فيك الشروط غادي نوريها لكم. ها هي باش نتفاهموا او ميم طون. ومن بعد راه غادي نحاول ناخذ مكالمات. تو تسويت الله يخليكم، راه غادي ناخذ مكالمات. اسمحوا لي. ديستيناسيون بون. شوفوا معايا مزيان هنا الله يخليكم. كنظن راه كتشوفوا. الله يخليكم لي زابيل با تو تسويت باش نكونوا با تو تسويت لي زابيل. الله يخليكم. بون قلت لكم بون اسمحوا لي. نعطيكم المهم بعدا، لان هذا الشيء ما تستهانوش به. راه كنعطيكم طرق مجانيه قانونيه او ميم طون اللي تعطيكم فرص باش تحصلوا على عقد عمل مجاني الا فيكم دائما الشروط. انا في ديستيناسيون كندا، يعني كنتكلم معكم موقع ها هو ديستيناسيون كندا، غوفرنمون كندا، ماشي كنتكلموا من الفراغ. خصكم تقراو واحد شويه وخصكم تراجعوا. كنشوف شي اسئله كترجع، راه الجواب كنقولوا دائما في لي فيديو، ولكن الناس ما كيردوش البال. ماشي كلشي، ولكن شوف و بويش تروفي لي زوفر دومبلوا. حنا كنتكلموا لي زوفر دومبلوا، هو واش كلشي كيقلب على هذا الشيء. ها ديستيناسيون كندا كتجاوبكم. ديستيناسيون كندا يعني الغوفرنمون دي كندا، يعني منظمه هذا الصالون يبدا اليوم غدا التسجيل ضروري. Vous trouverez les offres d'emploi dans le guide du forum qui sera transmis quelques jours avant l'ouverture. سمعوها. غادي تحطوا هذوك العقود وداك الشيء في الكيوسك قبل ما يبداو لو 18 نوفمبر. او فيزيتور انفيتي، او فيزيتور انفيتي هما نتوما. حطوا البروفيل، لا فيك البروفيل وفيكم ديك المواصفات يصيفطوا لكم اون انفيتاسيون. ما فيكش ما يصيفطوش لك. à participer en direct. Les offres seront aussi sur les kiosques d'exposants qui souhaitent recruter. تشغيل. الناس اللي كتفهم فرنسيه راك فاهمين، الناس اللي ما كتفهمش الفرنسيه. Les exposants هما المشغلون الذين يريدون تشغيل الناس. اسمعوها مزيان. De plus, vous pourrez utiliser le moteur de recherche pour trouver les offres en faisant une recherche par mot. Bon, enseignant, cuisinier, programmeur, radio comme exemple. ولكن راه كاينين جميع الوظائف. علاش كنشجعكم عليها؟ راه ممكن قبل ما يتحل. غادي نرجع معكم هنا. بون اسمحوا لي. كنظن شفتوا هاد ديستيناسيون كندا. خصكم تسجلوا. غنوريكم هاد الطريقه ديال التسجيل اون ميم طون. انسكريفيفو. ها هي الناس اللي اول مره كتلتحق بالقناه وما عرفاش هاد الشيء، راني حطيت حلقه خاصه بها. ديستيناسيون كندا كتجيو لنا انسكريبسيون اليوم مع مينوي. ها هي ديستيناسيون كندا 18 20. انسكريفيفو كوم فيزيتور، ماشي اكسبوزون. راك ماشي شركه ومشغل. ها هي انسكريبسيون فيزيتور.
ديروها في اسرع ما يمكن. هاي لي زانسكريبسيون seront ouvertes du 27 سبتمبر au 24 اكتوبر. خصكم تعملوها في اسرع ما يمكن. ما تعطينيش لان باقي ما تحلش امينوي مع 12 الليل باش تسجلوا يكون عندكم حظوظ على هاد لي زوفر دومبلوا. كاين غادي ناخذ مكالمات ولكن با تو سويت، انا معكم، ولكن دائما على طريقه ديال عقود العمل. مكتب اجراءات الهجره نو، استشارات ممنوع. شي واحد يسالني في الاستشارات ولي كونسلطاسيون ممنوع. حنا كنتكلموا في اجراءات وهاد العقود، مكتب تشغيل، اسئله وداكشي ما كاين حتى مشكل. استشارات نو. اسمحوا لي نوريكم واحد القضيه وميم طون غادي نرجع ليها. الا وهي صالون. اسمحوا لي، مهمه هي خاصكم تسجلوا فيها. الناس اللي كيلتحقوا اول مره والناس اللي متبعين مرحبا بكم. صالون دو لومبلوا اي دو لا فورماسيون شانويغان 5 و 6 اكتوبر. كيف تكلمت هذه راه ترافايي تشتغل ماشي سائح. 2 جور لو 5. نتوما هاد لو 5 راني تكلمت عليها وحطيت وشرحت فيها فيرتوال. هاهي الناس كيسالوا واحد السؤال، امتى نسجلوا؟ وتسجل تو سويت. هذه راه مفتوح التسجيل. راه لو 5 اكتوبر غادي يعملوا المقابلات ويعملوا ليكسبوزيسيون داكشي. الناس حيت شفت واحد كيقول لك واش التسجيل مفتوح ولا غادي نبداه تو سويت. ملي تشوف هذه الحلقه ولا شفتي الحلقه قبل سجل راسك. ها هي غديروا انسكريبسيون كانديدا ودخلوا المعلومات ديالكم. الناس الاول مره كيشوفوا هذه الحلقات ها هي ما رجعش ليها، ضروري خصكم تسجلوا في هاد. راه هذه من المناطق الخاليه، ماشي الخاليه المحتاجه كثيرا ليد العامله. راه هما غاديين بحال راه بلا ما نرجعوا الكلام ديالنا. نرجع معكم. بون اون ميم طون تكلمنا على ديستيناسيون في كندا وتكلمنا على طرافي. بون نشوفوا اول واحد ناخذوا معاه مكالمه. وي السلام عليكم، شكون معايا؟ وي السلام عليكم. وي سيدي معك سميه من الدار البيضاء. مرحبا، شنو السؤال ديالك؟ بغيت غير نسولك سيدي الله يجازيك بالخير، واش عندي حظوظ بالنسبه لي انا اوبيراتريس فارماسيوتيك في لي لابو صافي دابا 11 وي بيان سور. كتسمع هنا تكنيسيان و لابوغاتوار. وي الا عندك لي كونديسيون اللي كنتكلموا عليهم دائما. وي عندك حضور. اوبيراتريس كون بديت اوبيراتريس وي تيدي منك. وي سي سا. واش كتكلمي باش تقدمي على هنا عقود عمل وفيها الشيء اللي كنقولوا ديستيناسيون كندا وداك الشيء، ولا كتكلمي على اونتري اكسبريس، ولا كيفاش؟ شنو الطريقه باش غتدخلي؟ انا بغيتك انت اللي تعطيني الطريقه. ما نقدر. هذه استشاره، هذه هنا فين كنتكلموا. حتى انا ما نعرفش الملف ديالك وما نقدرش نعطيك استشاره اون لين. جو بو با جو سوي با سبوزي دو الفار. حاجه شنو انا كنتكلم، الا بغيتي تقدمي على عقود العمل. وي مرحبا. كاين البيرو، راه البيرو ديال التشغيل اش 360 ممكن تقدمي عندك، لان هذه المهنه ديالك مطلوبه هنا في كندا لك الشروط دائما. اما باش انا نقدم في اش 360. وي سميت فوت سي في. وي وهاد ديستيناسيون كندا كتكلم عليها تو سويت حتى هي تسجلي فيها. هادشي كله راه سي غراتوي، خص يكونوا في لي كونديسيون. il faut tenter la chance. علاش لا؟ بارك الله فيك. شكرا. الله يعاونك. شكرا بارك الله فيك. الله يعاونك. مرحبا. هادشي اللي كنتكلم فيه سمحوا لي الناس الله يخليكم، ما كنعطيش استشارات اون دون با دو كونسلطاسيون. هادشي كنتكلموا على عقود العمل. انا كنركز على عقود العمل، ما كنركزش في لونطري اكسبريس. داكشي كندير فيه حلقات خاصه. اما الناس اللي كتقلب على الاستشارات راه كاين المكتب
كاين المكتب ديال المحاماه ممكن تتصلوا به مباشره، هذوك هما اللي يعطوكم استشاره. انا كنتكلم لكم على المكتب التشغيل، على عقود العمل، على الطرق وتبسيط الاجراءات باش نشرح لكم. اما بالنسبه للناس كيقلب على دي كونسلطاسيون يفو بروندر ان رونديفو وتاخذ كونسلطاسيون، لان كل واحد والملف ديالو. انا جو بو با دوني كونسلطاسيون. شكرا لكم. وي السلام عليكم. شكون معايا؟ السلام عليكم. مرحبا. شكون معايا؟ بارك الله فيك سيدي، معك سكينة من تطوان. مرحبا. السؤال؟ بارك الله فيك سيدي. اول حاجه كنشكرك جزيل الشكر على المجهودات اللي كتقوم بها. باش ما مرحبا. نطولش على الاخوه المشاهدين، بارك الله فيك، بغيت نسولك على واحد الدبلوم عندي ديال التعاون الوطني. التعاون الوطني هي واحد المؤسسه هنا في المغرب مكلفه بها وزاره التضامن والتنميه الاجتماعيه، هي اللي كتمولها. وحنا كفئه معوزه كنلتجئوا لذاك المؤسسه، كنقراو وكناخذوا دبلوم، والدبلوم راه مكاشي من عند لونتريد ناسيونال التعاون الوطني، وفيه واحد السيري الفوق رقم تسلسلي. واش هاد الانواع من الدبلومات هي دبلومات مقبوله؟ لانني سجلت في اش 360 ودابا انا باقا كنتسنى. بون امتى سجلتي تقريبا؟ دابا تقريبا بريسك 3 سيمين وزياده. شنو المهنه ديالك؟ كندير البيروتيك. بيروتيك. بون عندي فيها الاكسبيريونس وعندي فيها دو ديبلوم. الدبلوم الاولي اللي قلت لك عليه من لونتريد ناسيونال، والثاني اللي عندي من واحد لاسوسياسيون اسبانيول عامله واحد الشراكه مع جمعيه اخرى مغربيه، وحتى هي خديت من عندها دبلوم. ولكن الدبلوم اللي انا معول عليه اكثر هو ديال التعاون الوطني، اللي هو اصلا مول من طرف الوزاره ديال الاسره والتضامن والتنميه الاجتماعيه. وي سي سور. باش نجاوب، هذا دبلوم مقبول تما في كندا؟ في كندا ما نقدرش نجاوبك صراحه، خصك ديري دبلوم مقبول في كندا سيدي. بالنسبه بون كندا ما نقدرش نجاوبك عليها، لان سا ديبون على المشغلين. كاين اللي يقدر يقبلوه، كاين اللي يقدر ما يقبلوش. ما نقدرش نجاوبك في هذا السؤال هذا. خصك ديري ليفالياسيون، ديري المعادله ديال الشواهد. الا بغيتي تعرفي كاينه واحد القضيه الويز كديري معادله. اما بالنسبه للمكتب سي سور، الا لقى فيك الشروط ولقاو فيك داكشي اللي بغاو، ونكون معك صريح، المهنه ديالك بور لانستون الماكسيموم ما ركزش عليها بزاف. حناش كيركزوا لي كويزيني، شيف كويزيني، انفيرميير، بريبوزي، مساعد، هادو مركزين عليهم مو تو تسويت. كاين واحد الحاجه كبيره عليهم. المهنه ديالك جو سي با. نكمل لك على باش نجاوبك على بيرو. وي نعم سيدي. نعم سيدي. نجاوبك على سميتو، حيت ما غاديش ندخل لهم في الاجراءات ديالهم، ولكن حساب ما عارف انهم محتاجين الناس كثر في هذه المهن اللي قلت. اما بالنسبه لك انت البيروتيك وداك الشيء، ما تفقديش امل، راه نفك الشروط غادي يتصلوا بك. بالنسبه للدبلوم ديالك، بالنسبه للناس اللي في البريفي كيقبلوه، شي مشغل بريفي كنهضر بريفي وداك الشيء ممكن يقبلوا، عندك الاكسبيريونس، عندك كلشي. اما بغيتي تدخلي في لونتري اكسبريس وتدخلي بديك الامور الاخرى، نصيحه لاي واحد، ديري المعادله ديالك افون قبل ما تحطي الملف ديالك. شكرا. واخا سيدي. بالنسبه لهذا الكويزين انا عندي فيها تجربه، ولكن ما عنديش دبلوم. واش هذا كافي؟ لا، ثلاثه الحوايج كنتكلموا وكنعاودهم: ديبلوم، تجربه، الخبره والتواصل باللغه. ما عندكش هادو ما تقدموش بلا ما تضيعوا وقتكم. شكرا سيدي. شكرا بزاف. الله يجزيك بخير. اسمحوا لي او ميم طون كيجيو هادو ثلاثه الحوايج كنتكلموا عليهم دائما. الناس اللي ما في كيقلبوا على دي زوفر دومبلوا ولا عقود ولا اي حاجه، خص يكون في ثلاثه الشروط ضروري: اللغه، في بعض المهن التواصل فيهم، ديبلوم يكون، وسميتو تجربه، خص يكون عندك عام وكثر. كاين شي مهن خصك 3 سنين، دائما نرجعوا ليها. كاينين جوج مكاتب محتاجين لي زانفيرميير، مساعد الممرض، بريبوزو بينيفيسيير، شيف كويزيني، لوتيلري. هاد الناس ديال التوريزم وداكشي محتاجين ليهم اسرع ما يمكن، محتاجين يعني راه واقفين عليهم. المهن الاخرى وي، ولكن سا ديبون، يعني ما كاينش واحد بريوريتي باش نكونوا صريحين. وي السلام عليكم. الو مرحبا. شكون معايا؟ وي مرحبا تفضل. عندي ديبلوم في الصداقه. وي واش كاين زعما شي امل؟ واش كاين شي امل زعما
تسمع. عندك امل، عندك الشروط ثلاثه. كتسمعني كاين الصداع، كتسمع الصداع. الفندقه يعني يلا كتكلم سير. ما كنسمعك. كنسمع الصداع وراك كاين الصداع. المهم انت كتسمعني، نكمل لك. الفندقه وي ابليكي في البيرو اش 360. لوتيلغي لا فيك لي كونديسيون ثلاثه هم ابليكي. راه كاين عندك الصداع، لا عندك فيهم هاد لي 3 كونديسيون ابليكي. المهنه ديالك مطلوبه. شكرا. الله يخليكم الناس اللي كيحاولوا بعض المرات يتصلوا داكشي. راك عارفين انك انت كتصنت من كتسمعني من سي با في تليفون ولا في اورديناتور ولا اي بلاصه او ميم طون تليفون، راه كتكون واحد الانترفيرونس، يعني راك عارفين الصوت كيتردد. كيف قلت وي. السلام عليكم. الو. السلام عليكم اخويا، كي داير؟ لاباس عليك؟ بارك الله فيك. مرحبا. شكون معايا؟ معك فاطمه الزهراء في كازا في المغرب، وبغيت عافاك نستقصيك الا كان ممكن. وي. انا انفيرميير اوكسيليير، وقلت لنا باش نتقيدوا في داك البيرو ديال اش 360. مي تقيد فيهم ملي كيقولوا لي ما كاين حتى شي هاد لوفر اللي انت قلتي لنا ديال الانفيرميير. بريبوزي او بينيفيسيير، ماشي انفيرميير. بريبوزي او بينيفيسيير كتبتها وما لقيتهاش. درتي سوميتر فوت سي في، حطيتي السي حطيته. ما يمكنش، لان مطلوبين وعندهم اكبر كونطرا دابا معاهم مع لي بريبوزي او بينيفيسيير، واكبر حاجه ناقصه هنا في كيبيك هما هادو. امبوسيبل. ما عرفتش شنو كيفاش عندك ان ايميل. شنو جاوبوك شي ايميل؟ لا باقي ما جاوبونيش. وباش عرفتي ما عندهمش؟ باش عرفتي ما عندهمش؟ دابا حيت انا مين كان لا نو اسمحي لي الله يخليك. قلتي قالوا لك ما كاينش هاد، ما طالبينش هاد الميسي. يقول لي انكوني هاد ما كنلقاش. ملي كندير ريشيرش ما كنلقاش. نو دابا يلا قلتي لي راك درتي سوميتر فوت سي في، حطيتي السي في ديالك، حطيته. وملي كتحطي السي في ما كيجيك حتى شي، يعني ماشي ريشيرش اوتوماتيكمون كتحطيه، ما عندك حتى شي ريبونس. ياك هكاك. شكرا. صافي خويا، شكرا. نكمل معكم. بون الله يخليكم. فرقوا بين سوميتر فوت سي في، سوميتر بالعربيه قدمتي، حطيتيه. كيف السيده ما فهمش اش باغا تقول، ولكن المهم انا كنقول لهم اكبر كونطرا، اكبر الكونطرادات ديال المساعد الممرض ماشي هما، ماشي على المكتب. كاين مكتب ثاني راه حطيت الحلقه ديالو لي زانفيرميان، وكاين حتى الغوفرنمون د كيبيك، راني درت حلقه خاصه. كاين طالون د مونريال، وكاين غوفرنمون د كيبيك، نوفو برونزويك، انفيرمير بريبوزو بينيفيسيير. اللي فيك الشروط كيطيروا عليك بهذا المعنى. يعني من الناس اللي كيدخلوا الاولين تو سويت لكيبيك الكندا. هذه اكبر مهنه مطلوبه لحد الان، هي لا سونتي. حتى ان رئيس الوزراء، درت حلقه خاصه، رئيس الوزراء كيعطي 18,000 دولار، ماشي ليكم نتوما الناس اللي عايشين هنا ودي زانفيرميير ديجا، باش يردهم اكتيف يعني سوق الشغل. قال لهم اجيو نعطيكم 15 مليون مغربيه زائد الصالير ديالهم، كيشدوا 100,000 دولار 80,000 دولار، يعني 70 مليون مغربيه. الناس اللي عايشين هنا راه عارفين هذا الشيء، يعني الناس محتاجه. وي. الو. السلام عليكم. عليكم السلام. السلام عليكم. كيداير استاذ بخير؟ مرحبا. بارك الله فيك. شكون معايا؟ كنشكرك بزاف على المجهودات اللي كدير معنا الله يجزيك. بارك الله فيك. مرحبا. معك محمد من مدينه إيفران المغرب. مرحبا. السؤال؟ الله يجزيك بخير. الله يجزيك بخير. غير انا عندي كامي ديال الكاميو، كنسوق الكاميو على 20 سنه. يعني عندي 44 سنه في عمري. وعندي تجربه ديال 20 سنه. عندي شواهد عمل مع شركات، خدمت مع شركات بزاف، يعني عندي تجربه طويله الحمد لله. ولكن السؤال اللي بغيت نطرح، الله يجازيك بخير، انا بغيت ندفع يعني الهجره جماعيه مع وليداتي، وعندي واحد عنده 21 سنه. واش ممكن ندخلو معايا ولا خصو يعتمد على راسو هو مثلا يدفع راسو الطلب ديالو؟ هذه استشاره قانونيه دابا كتسولني فيها.
باش نجاوبك نكون معك صريح، ما غاديش نقدر نجاوبك على الدوسي ديالك، ولكن غادي ننصحك نصيحه غير مباشره، حيت حنا كيف شفتي مركزين على عقود العمل. لي شوفور بوالور مطلوبين، سيرتو نوفو برونزويك ومانيتوبا محتاجين ليهم هاد الشروط اللي تكلمتي عليها. لا كانت فيك ما عرفتش المستوى واش عندك بكالوريا نيفو بكالوريا بون مع المستوى ديال الثانوي. انا مستوى الثانوي، ولكن ما عنديش مشكل مع اللغه الفرنسيه، كنتقن اللغه الفرنسيه. سي سا باش حنا نبقاو في عقود العمل. من احسن لك انا كنتكلم لك في هذا الميدان، ما نعطيكش استشاره، ركز على سميتو اوفر دومبلوا، قدم ليهم، ما كتخسر حتى شيء، لان هذا الملف ديالك ما كيأثرش لك على ملف الهجره، راه ماشي ملف الهجره، هذا عقود العمل كتابليكي اون فوا دو فوا 20 مره، سا شونج ريان، فهمتي؟ ما كيأثرش عليك. اما الا بغيتي دير دوسي ديال ليميغراسيون، ماشي انا اللي غادي نجاوب، كاين المكتب، رجع الحلقه، راه كاين المكتب ديال المحامي ديالنا. شكرا. بارك الله فيك. نعم سي سا الناس، الله يخليكم، باش نكون معكم واقعي، راه ما نقدرش نجاوب في امور استشارات ودي كونسلطاسيون منوع هنا، ما نقدرش، اون لين ما نقدرش، ان كل واحد خصو يدوز على طريق المكتب باش ياخذ استشاره، وهذيك الساعه استشارات قانونيه، الناس اللي مخولين يقبلوا هذه الامور، انا ما نقدرش نعطيكم استشاره. غادي نبقاو دائما مركزين في العمل، عقود العمل، طرق الاجراءات وتبسيط الامور. الله يخليكم ما تسولونيش في الاستشارات. وي السلام عليكم، شكون معايا؟ الو الو وي الو نو قطع. وي السلام عليكم، شكون معايا؟ شكون معايا؟ السلام عليكم. الو الو وي الو الو وي شكون؟ السلام عليكم، شكون معايا؟ وي عائشه من اكادير المغرب. مرحبا. وي السؤال. الله يعطيك الخير، بغيت نسولك على الزوج ديالي خدام في الوطن ياك، وعنده 11 عام ديال الخبره، باقي خدام حاليا، وعنده ديبلوم، وعنده وكيتواصل بالفرنسيه والانجليزيه، ولكن خدام كيسيي. واش ممكن حتى هو يكون عنده الحظ يلقى شي خدمه تما؟ وي ممكن ابليكي في البيرو اش 360، يحط السي في ديالو، راه ديرك كتدخل في السيرفيس على كليونتيل. ممكن وي كاينين هاد المهن هادي السيرفيس. باردون، حاط السي في، ولكن مع كيسي ما كنلقاوش بزاف هكا اللي كيسي. دير سيرفيس على كليونتيل، يكتب سيرفيس اجون ولا سيرفيس على كليونتيل. الله يعطيك الخير. شكرا، الله يعاونك. الله يعافيك. وي او ميم طون غنحاولوا نجاوبوا شي ناس هنا، الله يخليكم، باش وي الو الو السلام عليكم. عليكم السلام، مرحبا، شكون معايا؟ معك اسماء من كازا، وبغيت عافاك نسولك في البوشي. وي مرحبا، تفضلي. انا دفعت في البيرو اش 360 ياك، ودفعت كيف هذاك السيت اللي كنت فيه الحسينه مؤخرا ديال وبغيت ندفع اوسي في هذاك السيت ديال الغوفرنمون كنديان، كندفع فيهم 3. دفعي 3. وي سي بون. دابا انا بغيت نفس السؤال تقريبا واحد السيد دفعو، بغيت غير نسولك، يعني انا غادي ندفع بوحدي ميم سي جو سوي ان مامون، ولكن غندفع راسي ياك؟ وي وراجلك تا هو يدفع الراسو. وي كل واحد الراسو. هو يدفع بوحدو وانا ندفع بوحدي. وي سي سا، كل واحد بالبروفيل ديالو. انا كنتكلم لكم في عقود العمل وفي هاد ديستيناسيون كندا وفي هاد الصالون دومبلوا ديال شاوينيغان وديال البيرو، كل واحد الراسو. لا فيه شروط، هو عنده شي مهنه، يعني عنده مهنه تا هو داك الشيء، ماشي ما عنده والو ما يدفعش. هو شي فاخ سي سا، لكن ما عندوش زعما ما يقدرش يجيب اتيستاسيون من الخدمه ديالو، حيت هو غير شيفور عند الناس. ضروري، ومالوغوزمون هاد البلاد كتعترف بثلاثه الحوايج:
باش ما يكذبش عليك شي واحد. خاصك شهاده الخبره وخاصك الدبلوم وخاصك التواصل باللغه ولا اختبار اللغه في شي حوايج. 3 الحوايج خصهم يكونوا ضروري. اما ماشي مشكل في فرونسي. بون هذاك كيبقى على المشغل من يديرها على المقابله ماشي مشكله. اما شهاده الخبره والدبلوم خصو يكونوا على الاقل سنه، خصو يكونوا. حاجه اخرى، الناس اللي كيسمعوا دابا، وحتى هذا السؤال ديالك راه زوين، كل واحد يدفع بالبروفيل ديالو، ما ديروش بجوجكم في بحال دابا ديستيناسيون كندا ولا البيرو ولا هذا صالون دومبلوا، كل واحد بالملف ديالو. فوالا داكشي اللي بغيت نسول. شكرا، الله يعاونك. شكرا بزاف على الوقت ديالك. الله يعاونك. وي سي هذا السؤال انا كنشوف الناس كيسالوا داكشي. سيرتو ديستيناسيون كندا ها هي غادي نوريها لكم اون ميم طون، وكنشجع الناس راه كنرجع ليها، راه اليوم غادي تفتح مع مينوي. الله يخليكم. ها هي ديستيناسيون كندا، كل واحد يدير البروفيل ديالو. ملي تدفعوا هنا بارتيسيبي كون فيزيتور، راه غادي ديروا انسكريبسيون فيزيتور. ملي تدخل يبدا يطلب لك السي في، يطلب لك لي ديبلوم، يطلب لك كلشي. حنا راه كنتكلموا غوفرنمون دي كندا، انت بوحدك وهو بوحدو، ولا هو بون كل واحد راسو. سي سير في السي في ديالك وفي داكشي ديالك غادي دير ليطا ديالك، انك مجوج ما مجوج. ملي كيسولك افيفو دي زانفون ايدفو ماريي سيليباتير، داكشي خصك تجاوبوا عليه. ولكن كل واحد يدير البروفيل ديالو، ما ديروش بجوجكم في وقت واحد. وي السلام عليكم، شكون معايا؟ مرحبا، شكون معايا؟ عندي سؤال. عندي خبرة في المطاعم السريعة 5 سنوات، واللغة متوسطة، الفرنسية متوسط. الشواهد عندي شواهد عمل، يعني عندي شواهد في عمل في المطاعم اللي اشتغلت فيها في بلدان عديدة. يعني مشيت في المغرب، في الخليج تقريبا، في 3 بلدان في الخليج. فالسؤال واش زعما الشواهد هذا يعني عندي يثبت انه خدمت في البلدان. وي يعني ما عنديش شواهد بس، ولكن عندي ما يثبت انه خدمت في المطاعم ولا في الشركات. الا ما فهمش السؤال ديالك مزيان. عندك الشواهد ولكن ما عندكش اثبات الخبره انك اشتغلتي فيهم، سي صح؟ عندي اثبات الخبره ولكن الشواهد ما كايناش. ما عندكش دبلوم في لا كويزين؟ لا، عندي غير في الباسبور ديالي انه مطبوع انه الشركات اللي خدمت فيها والسنوات وكل شيء. ضروري خصك دبلوم باش نكون معك صريح، سيرتو في المكتب. ولكن ما غاديش نيأسك، حاول. عندي شهاده عمل فيها 2 في المغرب. وي امتى هذه؟ ديغنييرمون مؤخرا؟ لا، عندي تقريبا في 2011 تقريبا. لا هذا راه وقع في المكتب. كيلقاو ناس، باش نكون معك صريح، خص يكون عندك اكطوالمون، يعني حاليا، ولا تقريبا سنه ولا سنتين قبل، تكون كتمارس المهنه. لكن انا حاليا باقي كنمارس، يعني ديك الفتره حتى دابا باقي كنمارس، وممكن اني شفت شهاده اخرى ديال العمل في هذا العمل اللي خدام فيه دابا. هذه مزيانه، خصك. عندي 2 دابا في قطر. ممكن نشد شهاده عادي، مش ضروري تبدا بها، هي الاولى تاخذها وتكون كاشتي، يعني مختومه وداك الشيء، باش تكون اوفيسيال رسميه. والدبلوم نعطيك نصيحه زوينه، حاول تاخذ شي دبلوم تما ديال هذا الشيء اللي كتعمل. غادي كيفاش غنقول، غادي تاوغمونتي بي لي شونس ديالك، غادي ترفع من القيمه ديالك. حاول تاخذ دبلوم باش تقدم. باش نكون معك صريح، ماشي نكونوا كنهضروا في الخوا الخاوي. لقيتي هادو وكتواصل باللغه الفرنسيه، ويقدم على المكسب. وكنتمنى لك حظ سعيد اخ ديالي. شكرا. الله يبارك فيك. شكرا. هذا هو المشكل. انا عارف ان بزاف الدول العربيه دوماج، لان الناس ما كتردش البال لهذا الشيء، ما كياخذوش الشواهد من غير الناس اللي كتخدم في شركات كبار ولا في الحكومه ولا شي حاجه. الاكثريه كيخدم عامين، عام هنا، وداك الشيء ما كياخذ لا شهاده. كاين اللي كيخدم نوار، كاين اللي كيخدم بون. هذه ظروف حنا عارفين، ولكن دوماج، لان هذه البلاد كندا كتعترف ب3 الحوايج. يعني خصك
باش يتكلم معاك وتابليكي وتقدم ويشوف فيك، خصك الدبلوم، التجربه واللغه تواصل بها. وكاين شي مهن كيطلب لك اختبار اللغه، ممكن تيست لينغويستيك، سا ديبون على اللغه. ملي كنقول كويزيني ولا شاف كويزيني، سي سور ما غاديش يطلب لك تيست لينغويستيك جي في 7 ولا 8 ولا 6، ربما مع بيرو د فيزا ولا مع غيره كيديروا معاك دي زونتروفي، بون سا مارش بلا ما يطلب لك التيست لينغويستيك. خصكم هاد 3 الحوايج. والناس اللي كتفكر ما خسرتو حتى شيء، وجدوا يعني راه باقي عندكم الوقت. كندا راه الحمد لله ان راه الحزب الليبرالي يعني نجح، يحافظ على سياسه الهجره. كنا قلنا في حلقات سابقه، حيت كون طلع الحزب محافظ ممكن كان يغير. هذا الحزب الليبرالي يعني راه باقي محافظ عليها، باقي 400,000 مهاجر كل سنه، ما تنساوهاش، باغي 1,200,000 مهاجر من هنا ل 2023. هادشي راه قانون دارتو كندا، ماشي كلام راه تكلمنا فيه. يعني راه باقي عندكم الفرصه باش توجدوا لي ديبلوم ديالكم وتوجدوا هاد المسائل ديالكم. وي السلام عليكم، شكون معايا؟ الله يبارك فيك، الحمد لله. شكون معايا؟ كيفاش؟ دار كندا. وي عندي دابا المراه ديالي دوزنا الجمعه الانترفيو. كنسمعك. دوزنا الجمعه الانترفيو وباقي ما جاوبوهاش واش بيا ولا لا، واش يجاوبوا شي بلاص ولا لا. اولا دوزاتهم اش 360. وي وبعدا مبروك، سي بون، هذاك راه بدايه موفقه، هذا دائما كنقولها. الله يكمل. شنو المهنه ديالها؟ طباخه. برافو، الله يكمل. امتى دوزتو؟ فوندغودي. وبون انا كنظن راه تما كيسمعوا، سي سور غادي كاين خصك تصبر، يعني صبر شويه حتى كيشوفوا الاجراءات ديالهم. ما غاديش نقول اش كيديروا، ولكن راه كاين واحد الاجراء كيعملوه. اوكي، كيعملوه مع المشغل بعدا، يعني كيتصلوا بالمشغل وكيشرحوا له باش يبروبوزيوها وباش يقدموها وداكشي، وجدوا الملف. فاهمين؟ صبر، هو الصبر. ومبروك مبروك مسبقا. باقي شويه، يعني الى المشغل داز مع الامور كلشي مزيان، بالتوفيق. الله يكمل عليكم، شكرا. وبالنسبه لي انا عندي بالنسبه لي عندي الدبلوم ديال الفروات، ديال الفرواتيمازاسيون. على انت ما تفاصون في السي في ديالها ملي قدمت اش 360 دايره ان راه مزوجه وعندكم ولاد وداك الشيء. صافي راه غادي تجي معاها الا تقبلتي في الفيزا، وهذيك الساعه غادي تاخذ انت بيرمي ترافاي اوفير، تجي هنا وتشتغل مع ما بغيتي. خصها هي تقبل، يفو هي تقبل، راه كلكم غتجيو. بارك الله فيك، مرحبا. وكنتمنى ان شاء الله، اسمعني مزيان، لو وفق ليها الله كلشي وداك الشيء، تقدر نبغى تشرح للناس هنا اون فاسون وديروا شي حاجه اتصل بيا. شكرا. ان شاء الله. شكرا، الله يعاونك. شكرا اخويا، الله يبارك فيك. بون شكرا. كنفرحوا الناس اللي كيتوصلوا بحال هاد الامور هادي. دائما كنقولها، هادشي راه مجاني وما فيه لا وسيط، ما فيه لا مركبات ولا ما فيه لا جبال لا والو. عندك الشروط، يعني فكش المؤهلات، كتقدم، لقاو فيك داكشي اللي بغاو، كيتصلوا بك، قبلوك، راه كتجي تخدم على راسك، عامين ديالك، ومن بعد تشوف الاقامه الدائمه بدون شيء، بلا مقابل. يعني الناس ما تجيكمش غريبه. راه كنا دخلنا بدون شيء، قبل كنتي كتخلص ملف وتخلص داكشي، دابا ما بقاش. دابا هذا موضوع اخر. اسمحوا لي ناخذ هذا. وي السلام عليكم، شكون معايا؟ عليكم السلام ورحمة الله. مرحبا. مرحبا بك، يعيشك. أنا مريم ميميلي، متابعة تاعك سور لي شان تاعك وسور لاباج. منين كتكلمي؟ من الجزائر. مرحبا. السؤال؟ الله يسلمك يعيشك.
Voilà, chef, bon, j'ai 37 ans, je suis mariée, j'ai 2 enfants, je suis orthophoniste depuis 10 ans, j'ai 10 ans d'expérience. J'ai postulé déjà, ça fait 20 jours sur le bureau H360. Et j'ai même postulé pour mon mari. Mais bon, pour l'instant, c'est vrai qu'il n'y a pas de retour et tout. Mais je voudrais un conseil. Le mieux pour moi, est-ce que c'est mon mari qui postule? Bon, lui, il a une licence en management, expérience dans le domaine commercial. Le conseil, les deux, vous allez déposer vos CV. Les deux, chacun son profil. D'accord. Mais qu'est-ce que je dois viser comme poste? Parce que comme orthophoniste, je ne peux pas travailler. C'est ça le problème. Pas d'équivalence. Oui, mais vous allez faire votre équivalence من تدخلي هنا كاين دي ميسي باراليل كنت تكلمت عليهم سي سور من تدخلي هنا ما غاديش تخدمي ياك ما غاديش تخدمي الميم ميسي ولكن راه ممكن يقبلوك اسمع لي ممكن يقبلوك بديك الميسي ديالك اون ساشون انك ملي غادي تدخلي هنا غادي ديري ليكيفالونس وتشتغلي شي ميتي سو لا سوبرفيزيون ديال هذا الميسي ديالك en attendant ديري الريكونيسونس ودوزي تاخدي البيرمي ديكزيرسيس ديالك ولكن الميتي ديالك راه مطلوبه هنا في لا سونتي راه مطلوبين bah oui on sait jamais continue شكرا مرحبا bon c'est ça راه كاينين دي ميتي هنا الناس ما عارفينهمش. Y a-t-il des chances? J'ai obtenu un contrat de travail pour H160. Est-ce que mon conjoint et mon fils de 2 ans qui m'accompagnent وهذا هذا السؤال راه جاوبناه وجاوبوكم عليهم المكتب وداك الشيء راه كيحاولوا يجيبوكم اون فامي سيرتو ملي كتحط البروفيل ديالك ما فهمش جي اوبتوني يعني راه خديتي كونطرا ماشي من جميله سي سا راك على البروفيل ديالك عمرتي انك راك ماغي وعندك 2 زونفون جو كخوا يعني ملي كي ايفاليو سميتو الدوسي ديالك راه كيعرفوا ان عندك اون فامي سي غار هاد القضيه باش نكون معك متفقين كيكون شي امبلويور كيبغي لا بيرسون سول او ديبي ولكن سي غار هادي دابا مابقاوش كيديروا هاد القضيه هادي ولكن كنظن مع البيرو جو كوا كو سا با مارشي انك تجي اون فامي ما عرفتش شنو اش عملتي مع الميل مع المكتب جو با فو ريبون ولكن لا بليبار انا حساب معارف المكتب كيشجع ان العائله تجي مجموعه ديال الديبار هذه نقدر ناكدها لكم. وي السلام عليكم شكون معايا؟ الو السلام عليكم. وعليكم السلام مرحبا شكون معايا؟ عافاك استاذ. عافاك استاذ انا من المتابعين ديال القناه من البدايه ديالها وصراحه شحال من مره حصلت على مقابله عمل ومؤخرا سجلت في كيبيك موند وعندي جوج تاع لي زونتروتيان كاين واحد في 18 وواحد في 20 وعندي جوج يوم متابعين مثلا الا تقبلت في لونتروتيان الاول واش دوزو او شنو او كيفاش دوزهم بجوج نصيحه دوزهم بجوج وهذيك الساعه انت اللي غادي تقرر شوف اسمح لي نكمل لك فاصون بعدا واحد القضيه نقول لك واحد القضيه زوينه راه البروفيل ديالك مقبول زوينه هذه ان بون بوين دوز هذاك ديال لو 18 ودوز هذاك ديال لو 20 ملي تقبلتي في الاول وتقبلتي في الثاني طومي وتقبلتي في الاول وما تقبلتيش في الثاني بون من بعد سيبوزون تقبلتي فيهم بجوج غادي تختار انت اش بغيتي راه انت اللي كتحكم هذيك الساعه تشوف لي زافونتاج تشوف شحال تخلص فين غادي تسكن فهمت واختار مع راسك انا كنصحك دوزهم بجوج سا شونج غيان واخا استاذ بارك الله هي اللي نجحتي فيهم بجوج اسمعني استاذ نجحتي فيهم بجوج وقررتي مع واحد خاصك تعلم الاخر تقول له بون اون اغيت لا ما تخليش جوج غاديين في يديروا لك الطلب بجوج ما ديرش هذه القضيه هذه فاهمين تقرر مع واحد وتعلم الاخر تقول له سي بو جي ديكروشي بون اون اوت بلاص ميرسي علموا شكرا وبالتوفيق استاذ بارك الله فيك شكرا استاذ بون كنتمنى الناس راه كتسمعوا دابا كتسمعوا دي تيمونياج لايف الناس راه كتوصل وكتسمعوا الطريقه ماشي بفضل القناه بفضل المؤهلات ديالكم راه الناس كتقدم كتابليكي اون فوا دو فوا
والله كيجيب لهم التيسير لان فيهم مؤهلات ما كيخلصوش هادو. قال لي اعطيني $50 ولا 225 وغادي نتريتي لك دو دوسي وابيل بوان داكشي ما كاينش. حنا كنعطوكم المعلومه وداكشي مجاني، فيك المؤهلات فيك الشروط غادي يتصلوا بك، ما فيكش ما غاديش يتكلموا معاك وانت واحد ما يقول لك عطينا. ممنوع، نقولها راه ممنوع شي واحد يطلب لك دي فخي. يطلب لك شي واحد دي فخي قطع التليفون ما باقيش تكلموا معاه، راه باغي لك هذيك الفلوس ديالك. بون ناخذ مكالمه اخرى. وي السلام عليكم، شكون معايا؟ مرحبا. وي ايطاليا. مرحبا ايطاليا. بغيت نسول على واحد لا كيستيون، حيت سي بليزيور فوا درت لي دوموند ديالي باش نصيفطهم على قبل كندا وما عرفتش واش تقبلوا ليا ولا لا. واش ممكن ليا ندفع في هذا لو سيت اللي غيتحل مع مين؟ وي هاد لي سيت ممكن تقدم اون فوا دو فوا، ما كاين حتى مشكل. ولو سيت ديال صالون امبلوا ديال شاوينيغان الناس فتيق البارح ولا هو البارح جو كروا، رجع الحلقه حتى هو راه بحال ديستيناسيون كندا. قدم كما شئت، حتى هادو ماشي ما كيأثرش لك على الملف ديالك، هادو بالعكس كتاوغمونتي لا شونس ديالك، كتحاول. ما عرفتش العمل ديالي مطلوب تما في كندا ولا لا. شنو العمل ديالك؟ عندي انجينيور ديال لوطوموتيف. با وي مطلوب. عندك لا لونغ تكومونيكون فرونسي و لونغلي، شويه الفرنسي اونغلي. حيت انا عندي تقريبا شي 16 عام وانا في ايطاليا، عندي دوبل ناسيوناليتي، عندي سي بون. ماروكان وناسيوناليتي ايطاليان. شحال في العمر ديالك سمح لي؟ عندي تقريبا 35 في العمر ديالي. ممكن راه كاين، اسمعني مزيان، راه كاين واحد الكونفونسيون ايطاليا وكندا ديال او اس ليكسبيريونس انترناسيونال كندا وكندا بينها كاينه. ما بغيتش نطيح في شي يد ديال شي محامي غنولي. لا دير هادشي لراسك، هذا هو المبدا ديال القناه، دير هادشي لراسك. اسمع النصيحه، قدم في هادو بعدا وسير دير او اي اس، اسمعها او اي سي. اسمح لي واحد. انا درت على حلقه كنظن حد 35 عام سي جو مو ترومب. وي راك في لا ليميت. او اي كوم انديا، اي سي ماشي اس، سي كوم شارلي، كوم سي او اي سي. اوكي. هذه اكسبيريونس انترناسيونال كندا. كاينه كونفونسيون بين كندا والطاليان وكاين فرنسا وداك الشيء كاين حتى مع الطاليان. ممكن كتجي ببيرمي ترافاي اوفر بهذا الميسي ديالك في اسرع ما يمكن على 3 شهور، حيت انت سيتويان ايطاليان عندك لا سيتويانتي ياك. قدم عليها ودخل في جوجل، راه غادي تلقاها، راه سيت غوفرنمونطال وراه سي غراتوي. قبلوك راه غادي يتصلوا بك. شكرا. الله يعاون. الله يكثر خير. سي سو سمحوا لي. اون ميم طون كيف كتسمعوا راه الطريقه اللي مشينا بها دابا دي زابيل لايف وداكشي باش كتشوفوا الناس كلها واش كيفاش كيتوصلوا العقود، شنو من الاجراءات، شنو من المشاكل. وكنحاول نجيب ناس ان شاء الله معنا اللي فريمون نجحوا منهم هاد السيده ولا السيد داكشي باش يديروا دي تيمونياج. كاين اللي ما كيبغيش تفهموا، وكنقترح على الناس اللي كيسمعوا توصلوا بعقود. راه ممكن ندوزك ماشي لايف ولا نسجلوا، وقدر ما بغيتيش يبان لك وجهك راه عندنا دي تكنيك وجهك ما يبانش. يعني تقدر دير تيمونياج اون بوند سور لي زيو ديالك ولا حتى وجهك لا بغيتي، ولكن حنا كيهمنا التيمونياج ديالك، يعني باش كيكون خارج من عندك انت كيكون اسهل بالنسبه للناس يشوفوا كيفاش عملتي وكيفاش درتي. انا كيعجبني هذا النوع لان هذا الشيء مصداقيه وشفافيه، ماشي الكلام ديال لي ميديا سوسيو. وي السلام عليكم، شكون معايا؟ مرحبا. السلام عليكم. عليكم السلام. مشرف بمعرفتك، انا كنتابع القناه ديالك من شحال هادي. مرحبا. وي سؤال. انا عندي ديبلوم مينيويزري بوا الومنيوم وديجا كندفع السيتات بزاف. واش هاد الدومين ديالي مطلوب ممكن ندفع هنايا في هاد لو سيت اللي شرحتي في لا فيديو البارح؟
ديال سميتو ممكن تدفع، وكنصحك قدام ما خسرتي حتى شيء. وهاد ديستيناسيون كندا غادي تفتح اليوم، غدا في الصباح عندكم مع مينوي، غدا في الصباح تسجل فيها. انا عملتها ديستيناسيون كندا وي. والمهنه ديالك لا عندك الشروط دبلوم تجربه كتواصل باللغه، المهنه ديالك من المهن المطلوبه في كيبيك في كندا، كتسمى هذيك. عندي مينيو زريبوا الومنيوم، عندي ديجا ليكسبيريونس في شي شركات في اوتوموبيل، سيستم اوتوموبيل. يعني خدام بور لانستون، خدام. المهنه ديالك مطلوبه، هادو من لي ميسي دوموندي، الالومنيوم، لا ميكانيك، لاندستريال، باتيمون، كلشي هادشي مطلوب. وي لا فيك دائما الشروط. سي سور انك ما غاديش تدخل هنا كوم مينويزي باش نتفاهموا. الا قبلوك كاين اجراءات هذه، الا قبلوك بلا ما نشرحها لك غادي تخدم كوم ابرونتي، ومن بعد باش كيعطوك حتى هنا بالبيرمي، كتسمى شي حاجه بكارت كومبيتونس. ولكن المهنه ديالك مطلوبه، قدم ما خسرتي حتى شيء. شكرا. غدا غيبدا ان شاء الله، غدا مع الصباح. وي لو 27 انا دوزتو، غادي نعاود نردو باش تشوفوا. شكرا. وي سي الناس هذا راه علاش كنأكد عليه حتى هو ديستيناسيون كندا. غنعاود نرجع ليها، ها هي غراتوي وطالبين الناس. ها هي ديستيناسيون كندا غدا لو 27 غادي تبدا كوم كونديدا. السي في يكون على الطريقه الكنديه ضروري، الفرنسيه والانجليزيه. ها هو شوفوا مزيان، الشيء كله كتشوفوا مجاني، فري غراتوي. شي واحد ما كيبيك ما داخلاش فيه. الناس اللي كتسمع هذا الشيء والناس اللي متابعين الحلقات راه عارفينه. كيبيك ما كتهمش كيبيك. هذا البروغرام، البرنامج معمول للناس اللي ناطقه بالفرنسيه وحتى الانجليزيه خارج كيبيك، باش يدخلوكم تعمروا مناطق انجليزيه. هاي غراتوي بور لي كانديدا المترشحون، الله يخليكم فيها كل شيء. راه هذا وهذه راه معفيه من لو ام تي. الناس اللي كتفهم شويه لو ام تي معفيه قبلك مشغل اوتوماتيكمون كيديروا معكم الاجراءات وداك الشيء. ها هي الشيء مهم. غدا بالنسبه لكم نتوما هيا 18 و 20 نوفمبر. امتى غادي يبدا؟ لو 27. ركزوا معايا، شاركوا في اسرع ما يمكن. نرجع هنا، اسمحوا لي ناخذوا. وي السلام عليكم، شكون معايا؟ مرحبا. وي الله يبارك فيك، مرحبا. سؤال خويا سعيد من المغرب. مرحبا. وي بغيت نسولك اخويا، اها الله يجازيك بخير على داك العقد العمل ديال كندا، كيفاش المعمول ديالها، شنو كيطلبوا فيها خير؟ المكسب اللي كنتعامل معاه اش 360، وكاين المكسب الاخر حطيته يكونوا فيك الدبلوم، التجربه واللغه. حيت انا كندير الدومين ديالي شي فورماتاريا. وي والو شنو كيحتاجوا قلتي عقد اللغه ياك؟ اللغه، الدبلوم ضروري يكون عندك دبلوم. ها الدبلوم ديال المهنه واثبات الخبره، اثبات التجربه التجربه اللي عندك او موان. خصك تكون عندك سنه والفوق، عام والفوق. لا كثر التجربه راه فايتها تقريبا واحد 14 عام ديال التجربه. سي بون، انا كنشرح للناس اللي كيسمعوا عام والفوق مع الدبلوم. حيت اخويا انا كتبات في الفيسبوك، كتبات في الفيسبوك وسمعتك كتقول، وصراحه زدت المال ديالك في الفيس وبقيت كنتواصل معاك. مرحبا. ونفس الكلام راه كنعاودو، نفس الكلام غيبقى. شكرا، الله يعاونك. الله يحفظك اخويا. سي سا، دائما راه كنقولها 3 الحوايج يكونوا فيك الشروط، هادشي مجاني وبدون وسيط وبدون اي مبالغ ولا شي حاجه، من غير الطائره ديالك والترجمه ديالك وداك التخربيق ديالك اللي تكونوا في بلادكم. من غيرها فيك هاد لي كونديسيون راه كنقول راه المشغل هو اللي رابح من وراك. المشغل يعني الشركه ولا هاد المشغل راه هو اللي كيربح من وراك. انت راك بالنسبه ليه مشروع غادي يستافد منك، ما غاديش يجيبك هنا باش تدور فيزيتور. نو، غادا تنتج والدوله كتربح معك. يعني خص يكونوا فيك انت الشروط وتجي، ما تجيكمش غريبه. راه كندا سي كوم صح، عقود العمل ممنوع تباع ولا ممنوع يكون فيها شي
شي وسيط ولا شي حاجه بمبالغ، الا ما كتبتش غير اللي مرخص له، عنده ان نيميرو دو بيرمي، وي من حقه حيت هو اللي كيكون مسؤول على هذا الشيء. وي السلام عليكم. الو السلام عليكم. مرحبا، سؤال. معك زكريا فهم كازا 30 سنه. مرحبا. هو بس السوق عندي واحد ديبلوم ديال التكنيسيان في الريزو انفورماتيك ريزو انفورماتيك 2012، وي وخدمت في دومين واحد اخر ديال الترونسبور 6 ترام دابا شي 10 سنين من 2012 نيت، وانا كنسوق الترام باش نسوق واش كاين شي فرص باش نمشي لهاجر كندا. هذه استشاره، ولكن غادي نتكلم لك انا في، ما غاديش نجاوبك على، باش نكون معك واقعي، ما نقدرش نقول لك اش خصك دير، ولكن غنتكلم معك في الموضوع اللي كيهمنا. لا عندك الخبره في الانفورماتيك غادي نركز لك على الانفورماتيك، حيت الانفورماتيك مطلوب هنا، تفهموا، مطلوب بزاف، تكنيسيان بروغرامور بو نابور مطلوبين. اللي عندك ليكسبيريونس، وباش جيستيفي ان عندك ليكسبيريونس في هذا الميدان ديال الانفورماتيك، سير طالون مونريال. اسمع مزيان، طالون مونريال. وي مونتريال كتكتب، راني درت حلقه خاصه به، هذا سيت انترنت ديال جميع المشغلون ديال في مونريال، من المهن اللي كيقلبوا عليها الانفورماتيك، ديفلوبور، تكنيسيان، كلهم كيقلبوا عليهم. هذه النصيحه انا غادي نعطيك. شكرا، الله يعاونك. الله يحفظك. كيف قلت الناس الله يخليكم، انا راه ماشي هنا باش نجيو، ماشي استشارات، با د كونسلطاسيون، الله يخليكم. انا كنتكلموا في عقود، ركزوا معايا العقود، الطريقه، الاجراءات، هذا الشيء، الله يخليكم. ما تركزوش معايا في هذاك الشيء، بغيتو ندوزكم. راه كاين المكتب، كنظن راه درت حلقه خاصه، المكتب ديال المحامي، محاميه، مكتب محاماه، بون هذوك موضوع اخر، يعني هما اللي غادي يتكلفوك بالملف ديالك داك الشيء. واخا انا كنشجعكم ما تحتاجوش لهذا الشيء، كاين اللي كيبغي شغلك هذاك، انا كنركز داك الشيء ديروه مجاني لراسكم. بغيتي عندك الامكانيات وبغيتي محامي، راه كاينه حلقه خاصه بالمحامي وكدير معاه داك الشيء اون لين. وي السلام عليكم. الو وي السلام. السلام ورحمه الله. مرحبا. محمد من غيني كوناكري. تبارك الله. مرحبا. افريقيا. باتيسي. وي مرحبا. افريقيا لا غيني كوناكري. لا غيني كوي. دابا انا دفعت في ديك 360، واش انني ندير فيه بانني راه في كوناكري ولا راني في المغرب؟ او كونترير، دير فين انت كاين، دير انت فين كاين، دير في كوناكري. وي خصك ديرو تما، بالعكس راه عندك ليكسبيريونس انترناسيونال هذه كتسمى. ميرسي. مرحبا، شكرا، الله يعاونك. شكرا. الناس اللي كيسمعوا الحلقات وداك الشيء بحال هذا السيد هذا وداك الشيء بحال هذا، راه كتسمى اكسبيريونس انترناسيونال. بالعكس راه دي بوين هادو، راه دي زافونتاج. صافي دير انك تيكزيرسي الميتي ديالك بحال هذا، راه مطلوب بورونجي، جكرو، ولا كويزي، شاف كويزيني. راك ملي كتشتغل في شي دوله اخرى، راك لا كويزين ماروكان ولا الجيريان ولا تونيزيان وهذه، وكتمشي لقطر ولا كتمشي لالمان، ولا راه كتسمى كويزين انترناسيونال، لانك vous allez acquérir هذيك لي كومبيتونس ديال ديك البلاد وبلادات اخرى. بالعكس ركزوا، قولوا جو سوي بور لانستون تال بلاص، الموقع فين كاين، راه بلوس دي بوين و دي زافونتاج بالنسبه للامبلويور. ديجا عندك ليكسبيريونس انترناسيونال، سي تري سي ميو. شكون معايا؟ وي مرحبا. تصنت من الواتساب، الله يخليك. الو السلام عليكم. عليكم السلام، مرحبا. السؤال. خويا شكرا على المعلومات اللي كتقدم لينا. مرحبا. الله يبارك فيك. خويا بالنسبه ديجا اتصلت بك في المره اللي فاتت، اللي فات سولتك على اساس لي ليفرور على اساس لي ليفرور، وبالنسبه لي عندي شحال من اكسبيريونس وبغى يدير شحال من كونط ممكن. قلت لي غادي يجاوبنا الاخت اللي سميتها بوتينا، ولكن مازال ما تلقينا الجواب. فوا طوندغ، هذه ما كاينش واحد يقدر يجاوبك على السؤال. تبوتينا ما تقدرش تجاوبك، سا ديبون على البروفيل ديالك ولي لي كومبيتونس ديالك، واش مطلوب، واش لقاو فيك داكشي اللي بغاو.
هذا كتبقى واحد القضيه كتسمى اختصاص ديال ما نقدرش بالنسبه لليفرور ماشي ليفرور بالنسبه هذا سيرفور ويتر وي سيرفر مزيانه ابليكي، ولكن صار دير بوح قضيه الا قدمتي راه خصهم يجاوبوك، خصهم يلقاو فيك داكشي اللي بغاو باش يجاوبوك، حتى ملي كيجاوبوك يعني راه بغاوك، يعني يديروا فيو معاك، اسمح لي غيقلبوا لك يديروا معاك لونطروف، يشوفوا اللغه ديالك، يشوفوا الدبلومات ديالك، يشوفوك شكون انت، وكيكملوا معاك الاجراءات. لا كلشي غادي مزيان ما تصلوش بك صافي دير بور لانستون راه يسون با انتريسي، فهمت؟ حتى كندخل للسيت ديال اش 60 لو سيت وكنلقى فيه الكويزين مطلوب بزاف. وي راه مطلوبين شاف كويزيني وداكشي يلاه تكلمت عليها، هما الاولين في البيرو بعدا، هما الاولين اللي مطلوبين. يعني بون اش غادي نقول لك، صبر، راه لا فيك شي حاجه راه غادي يتصلوا بك. شكرا. بالنسبه للسيرفر واش ضروري حتى هو الدبلوم؟ ضروري، هذه الدوله هذه ثلاثه الحوايج، الدبلوم وما يثبت التجربه واللغه، هذو ثلاثه. عندي ليكسبيريونس وعندي الدبلوم، ولكن دبلوم جامعي ماشي دبلوم مهني. ماشي مشكل، طون ميو، المهم راه دبلوم، راه جامعي معترف به اكثر. دونك ماشي مشكله، ما عندوش علاقه مع الميتي. لا خص يكون عندك علاقه بالميتي. دابا انا جامعي بالنسبه لي راه قريتي شي حاجه في كتخص كتكلم انت كويزيني ولا شنو؟ لا لا ريستوراسيون سيرفور. نو، خص يكون الدبلوم ديالك عنده علاقه بالمهنه ديالك وبالتجربه وكتزاول المهنه ديالك بوغ لانستون. انت ماشي كويزيني وانت شيفور، سا مارش با، خصك تكون كويزيني بوغ لانستون. انا قدمت على كويزيني. شكرا. بون سي سا، الناس الله يخليكم عطوني واحد الدقيقه. او ميم طون كنظن الناس اللي كيسمعوا هادشي وداكشي باش يستافدوا من نفس الاسئله اللي كطرح باش ما نعاودوهاش وداكشي. ثلاثه الحوايج كنركز عليهم خصهم يكونوا فيكم. الميساجات ديالكم انا كنشوفهم بصح، الميساجات ديالنا انا كنشوف الميساجات ديالكم، شنو راه ما ناسيكمش لي كومونتير. وي ما ناسيكمش. جي دو ديبلوم الكترونيك اوتوماتيزي اندستريال 22 ans اوكين اكسبيريونس. خاصك ليكسبيريونس، دابا نكتبها وكنسى. دبلوم، تجربه، اللغه، ثلاثه الحوايج خصهم يكونوا. ما عندكش حسن، اميليوري لا سيتياسيون ديالك، راه باقي الوقت. راه كندا ما غاديش تسد الباب ديالها اليوم، سيرتو راه عندكم جوسكا 2023 حتى 2023 الهجره مفتوحه. ملي كنقولوا 400,000 سنه مهاجر راه باغي الناس 400 راه بالعائلات ديالهم. ملي كنقولوا 400,000 راه 400,000 كونديدا، وكونديدا راه عنده لا فامي ديالو. شوفوا شحال غادي يدخل، وممكن يزيدوا. هادشي اللي واقع دابا مورا كورونا، راه تكلمنا في حلقات وتكلمنا. وما تنساوش هذا البلد كندا من الدول اللي كتعرف اكبر نسبه ديال الشيخوخه في العالم. كاين الجابون وكاين كندا، كيبيك هما الثاني في العالم الشيخوخه. راني عايش انا عارف هادشي. في الماس كنتي في اي حي كتلقى الاحياء كلها فيها بون، كتلقى واحد 3 ولا 6 الناس ولا شي حاجه، والدرب الحي ديالكم اكثريه فيها ديال الناس في سن التقاعد وكبار، يعني محتاجين الناس يد عامله. ولكن يد عاملين فيهم الشروط ماشي من ولا. Bonjour, bon, j'ai un diplôme de surveillant de part adjoint officier de port algérien avec 2 ans d'expérience, diplôme technicien en gestion de ressources humaines avec 7 ans d'expérience comme gestion administrative. Monsieur Mohamed, je crois, Reda, عندك destination Canada, oui, essayez. بالنسبة la gestion ressources humaines, oui. L'administration, كتدخل في l'administration كلشي, oui, عندك, bon, vous parlez, vous communiquez en français, c'est bon. ديستيناسيون كندا اللي كنتكلم عليها وصالون ها هو غادي يرجع لكم. ما تنساوش هو راه مهم، راه مهم. نرجع له باش تشوفوه. صالون دومبلوا هذه راه منطقه محتاجه الناس. ها هو راه درت على حلقه
البارح نول البارح جو كروا ها هو ضروري لو صالون دو لومبلوا اون لين لو 5 اكتوبر. الله يخليكم الناس كيسمعوا هذا الشيء، ما تستهنوش بهاد الامور هادي. هادشي راه مجاني وخاص ابليكي une fois 2 fois 3 fois vous allez rien perdre، ما كتخسروا لا شيء. ابليكيو. وعلاش كنقول لكم هادي راه لي ريجيون هما اللي كيحتاجوا المهاجرون اكثر. راه الناس بلا ما نرجعوا نكثر عليكم الكلام راه مابقاوش لاقين شي حوايج شي يد عامله مابقاوش كيلقاوها اون بلاتفورم. ها هو ابليكيو. راه كاينه حلقه درتها البارح والبارح جو كروا. ناخذ مكالمه. الو وي السلام عليكم، شكون معايا؟ وعليكم السلام ورحمه الله. انا متتبعه من الجزائر. مرحبا. اخي حبيت نسال برك، عندي 9 سنوات خبره في مجال الضرائب، ليسونس، دونك متزوجه عندي طفله. اسك نقدر اسك نكون مؤهله للحاجه كيما هذه لهذا البروغرام هذا؟ وي بيرو H360 ابليكي في الروبريك ديال الادمينستراسيون. راه باغينو نتاهم ولا ليسونس ان كونتابيليتي. بون اللي عندهم كونتابيليتي اسك سي ترو دوموندي هاد لو ميتي في الاخر؟ تري دوموندي، في كندا تري دوموندي. داكور ميرسي. اول حاجه ما غاديش تكوني كوم كونطابل هنا، نو اد كونطابل وي ملي تدخلي هنا لقبلوك، من بعد باش كتيكزيرسي الميتي ديالك حيت كونطابل هنا سي ميتي ريغلومونتي ولكن مطلوبين بزاف. داكور شكرا. واللاج ابروبو دو لاج بون لاج باسكو عندي وحده حابه كيفاش ترشح كيف عندها 55 ans. كومون سا سباس لاج في هذا البروغرام؟ بالنسبه لي زوفر دومبلو ما كاينش مشكل في هذا لاج باش نتفاهموا. اما لي بروغرام الاخرين راه كاين فيهم لاج ليميتي، ولكن بالنسبه لي كونطرا لي زوفر دومبلو كل واحد ولا شونس ديالو. شكرا. بارك الله فيك. هكذا. شكرا سي سا. مرحبا. واحد دقيقه الله يخليكم. جو reçu un email. انا شوف راه كنجاوبت انا اون لين. J'ai reçu un email pour passer une entrevue pour un poste de mécanicien industriel. Oui, avec monsieur Mamadou Rossol. Et dans le jour d'entrevue, j'ai reçu un email d'annulation d'entrevue. Je ne sais pas pourquoi cette annulation. هذا ما نقدرش نجاوبك عليه السي سعد. كنظن البيروني يقدر يجاوبك. بعض المرات جو سي باسك نات انولا واش تروبورتا هما اللي يقدروا يجاوبوك، ولكن ممكن تكتب واحد القضيه، كتب الميل ديالك، كتب كيفاش غادي نقولوا ليها دوموند ديكسبليكاسيون ولا ان ايميل، ارسلوا للبيرو راه يقدروا يجاوبوك. راه عندك الكوريال كتب. بعض المرات كيقدر يكون خطا، بعض المرات شي حاجه تكنيك في البيرو جو سي با. بغيتي تعرف كتب لهم ايميل، راه عندك نيميرو عندك لادريس ايميل ديالهم وسولهم اسكو سافا اسكو يا كيك شوز وشرح. انا ما نقدرش نجاوبك علاش تانيلا لك l'entrevue. J'espère que tu vas bien. J'ai une entrevue avec H360. Ma question est, est-ce que là veut dire que je suis accepté? Non. واش نتفاهموا الله يخليك. وانت دابا عندك مقابله مع البيرو. علاش في نظرك اش كيعملوا مقابله؟ راه كيبغيو فاليديو داك لي ديبلوم ديالك، كيفاليديو يشوفوا. انت قلتي كتبان لي راه كويزيني بعدا، عمل اللبسه ديالك راه كويزيني. كيفاليديو معاك لي ديبلوم ديالك، ليكسبيريونس ديالك، كيسالوك اسئله سيبلي باش كيعرفوا واش عندك ليكسبيريونس واش عندك دبلومات، وكيشوفوا اللغه ديالك واش كتواصل، وكيشوفوا واش انت اللي قدمتي. حنا راه علاش قلنا السي في، فكرتوني السي في تكون فيه تصويره. والله لاحظتوا حتى هاد الصالون دومبلوا ديال الكيباك شوانيغان حتى هما كيطلبوا التصويره. راه ولاو كيطلبوا. كندا ما كانش، دابا ولاو كيطلبوا، ماشي كلشي. هي هذه الحلقه ديال البارح راه غوفرنمونطال تقريبا ديال لي ريجيون طالبين تصويره في السي في باش يعرفوا انك انت ملي قدمتي انت هو نفس الشخص. باش نجاوبك على السؤال، من وراء لونتروفي غادي يقولوا لك ماشي تو تسويت. بعض المرات من بعض المرات يقدروا يقول لك سي بون روتيان بون فوت كونتيتور اي تي روتني، يقدر يقولوا عليك، ولكن خصنا نكملوا الاجراءات. ممكن كيصيفطوا لك حوايج اخرين، ولكن صافي دير با
vous avez franchi 50% بهذه المعنى، راك دوزتي 50%. نتمنى لك التوفيق. باش نكون معك صريح، أستاذ ديال اللغة العربية كيكون بالنسبة لهنا الجاليات وداك الشيء، شوف حاولي في لي سيت بحال نوفو برونزويك مانيطوبون شي حاجة، ولا حاولي تتصلي بجمعيات هاد المساجد وجمعيات عربية وداك الشيء وتابليكي ليهم ديريكت. راه كاينين جمعيات هنا وكاينين كيفاش غنقول هادي كومونيتير وداك الشيء وتصلي بهم مباشرة. أما بالنسبة للمكتب داك الشيء نو، ما كاينش، ما طالبينش أساسي ديال لغة عربية. وي السلام عليكم. عليكم السلام. الله يعطيك الخير. بغيت نقول لك شكرا بزاف على كاع لي زانفورماسيون اللي كنتي كتعطينا. مرحبا. وانا راه من المتابعين واللي يلاه بديتي القناه ديالك. مرحبا، متشرفين. سؤال؟ ولكن لحد الان مازال ما توفقت انني نحصل على عقد عمل. هو سي سور. شوف الارزاق بيد الله، راك عارفه، وكله المؤهلات ديالو. بغيت نسولك حيتاش انا عندي ديبلوم كاليفي، واش ما مقبولش ولا مقبول؟ شمن 12 عام ديال خبره. فاش من كومبيتونس فاش؟ نوطي كنخدم في فوم شومبر. لوتيل. با وي لوتيلغي مطلوب اش 360 لوتيلغي. قدمتي في البيرو؟ قلتي لينا اللي عنده باك الفوق، وانا ما عنديش الباك. عندك نيفو باك؟ لا عندي كاتريام اني. بون باش نعطيك سي سور. شوفي كاينه سوميتر فوت سي في البيرو، قدمي ليهم اون سي جامي، ما خسرتي حتى شي. قدمي بوستي لك درت السي في ديالي صيفطو لهم. امتى؟ فاش يلا درتي فاش لحتي لينا وعطيتينا لي زانفورماسيون ديالهم، درت انا معاهم السي في ديالي بوستوليت ليهم. نتمنى لك الخير. اش نقدر نقول لك؟ نتمنى لك الخير وما ما تيأسيش، اون سي جامي. ها ديجا دفعت اللي كنتي قلتي لينا على ماكدونالد وهذوك دفعت لهم، فعلا عيطات ليا ودارت معايا اونتروفي وكلشي، ولكن قالت لي حنا ما كنجيبوش العمال من على الخارج، اين فوا انك تجي مرحبا بك تخدمي معنا. هذيك على ماكدونالد اللي جوج كنعرفهم هذوك. وي بون هذاك راه عطيتكم مباشره مع موشي، يعني مع مول ماكدونالد. بون هذوك بوحدهم. واللي عليا راني درتو. كنتمنى لك الخير. توفيق. نقول لك شكرا على الجهودات اللي كدير. الله يجازيك بخير. شكرا. الله يعاونك. وي سي سا. الناس متبعين الحلقات اش كنقول لكم دائما، فعلوا داك الجرس. و لما الناس هذين كيعيط لي بابل فيديو، ما نقدرش نشوف الكاميرا ونشوف هنا ونشوف. الله يخليك اوديو، ما بقاش ما تعيطوش ليا كاميرا، وراه كتشوفني لايف وبغا يشوفني في التليفون. سا مارش با. علاش كنقول لكم فعلوا الجرس ودير؟ لان انا هاد واحد دو ماكدو كنعرف البروبريتير ديالهم صراحه. اش درت؟ انا حطيت الميل ديالو، قلت لي واش ما ديرونج با ان راه انت كتقلب، غادي غنحط لك الميل ديالك، يعني لادريس ديالك بديك لانونس ديالك. هذا راه كيعطي $1000، ولكن الناس اللي هنا ماشي نتوما، سمعوا مزيان، الناس اللي متواجدين داخل كندا. بون جا شي واحد تشتغل معاه وقبلو كيعطيه $1000، يعني 9000 درهم مغربي، نو 7000 درهم مغربيه، 700 اورو بونيس. كيقول لك مرحبا، هاك دير هذه بجيبك بالدارجه ديالنا. ولكن ملي قبلك ماشي ليكم نتوما اللي خارج البلد، كتكلم داخلين. خارج البلد كيقلب، حيت قلت ليه راه ما لقيتيش، راه خصك تجيب من برا. قال لي ولا نحتاجيش، غادي نضطر. بون حطيت الميل ديالو، راه الناس اتصلوا به، اون سي جامي ما خسرتو والو. مني حط شي بوست بحال هكاك، بون عندك السي في موجود بالفرنسي والانجليزيه مصيب مقاد ديما، مكون محطوط في الاورديناتور ديالك. تشوف شي حاجه بحال هكا، بيك كليك ابليكي. اون سي با، راه تقدر شي واحد حتى كتبان له انت ولا انت فيك ديك المواد كيتصل بك. سي كوم سا، يفو يسيي. وي سلام. شكون معايا؟ الو السلام عليكم. مرحبا. وي الو. وي كنسمعك. السلام عليكم سيدي. عافاك بغيت نسولك الا كان ممكن. انا عندي لا ليسونس في ليتراتور انجليز وخدامه اسيستونت كوميرسيال في واحد لا سوسيتي امريكان في المغرب، وبغيت نعرف واش ممكن نقدم لهذاك البروغرام ديال اتلانتيك. انا وراجلي عندي جوج ولاد. هذا استشاره كطلبي مني. لا سمعيني، هذه استشاره، هذه سي كونسلطاسيون. اش كطلبي؟ وانا قلت ما نقدرش نجاوبك صراحه. داكور
انا غادي ندخل معك، غادي نجاوبك بواحد الطريقه غير مباشره. اول حاجه تقيدي بديستيناسيون كندا كنتكلم عليها، ونعطيك حاجه اخرى. المهنه ديالك وميتريزي لا لونغ انجليز سي تري سوليسيتي هنا في كندا وفي كيبيك. لو فرونسي اوسي، حتى لو فرونسي كنهضر به مزيان، اكري وبارلي وكلشي. سي سا، يعني ديجا عندك دي بوين، عندك نقاط نتفاهموا. ديستيناسيون كندا ابليكي على هاد الصالون ديميغراسيون راني حطيتها ديال كيبيك. راني كنصايب في السيفي، كنت نسولك واش لو سيفي خصو يكون اون انجلي اون فرونسي ولا غير اون انجلي؟ شوف انت فوزيت اليز افيك كوا اون فرونسي ولا اون انجلي؟ لي دو وشوف انت باش تختاري بجوج مطلوبين مقبولين بجوج. هو مني كتكوني عندك هاد لي كومبيتونس اللي قلتي وعندك ليكسبيريونس مع ان امبلويور ايترونجي وداكشي، عندك نقاط ابليكي ديستيناسيون كندا وابليكي في شونيغام. اما بالنسبه للبروغرام اللي خصك تسيبلي عليه ما نقدرش نجاوبك، هذيك كتسمى كونسلطاسيون، ولكن تبع الحلقات. كونسلطاسيون اشنو نقدر نتصل بك في شي بلاصه ميساج؟ نو، كاينه حلقه خاصه، كاين مكتب ديال المحاماه، محامي اللي غادي يجاوبك. واخا سيدي بارك الله فيك. شكرا، الله يعاونك. بالتوفيق. شكرا. بون سي سا كونسلطاسيون، الله يخليكم. استشارات نو، ان هذا اختصاص محامي وما غاديش ندخلوا في هذا الشيء، وما كدارش لي كونسلطاسيون اون لين، لان كاين شي حاجه في القانون، كاين شي حاجه كتسمى كيفاش نقولوا داكشي كونفيدونسيال، يعني المعلومات وداكشي كلشي ما غاديش دار اون لين. ركزوا معايا في العقود، ركزوا معايا في لي زوفر دومبلوا. انا معكم. انا كنشوف كنشوفوا لي كومونتير. ديبلوم بولونجري باتيسري اكسبيريونس 5 ans 300 عاش واحد عامل فنادق 5 نجوم 365 ما كاينش ازيد من 20 يوم بتقول سي سا. اخي اللي عندك بون واحد القضيه، قلبوا لي زيميل ديالكم دائما، الكوريال ولا الجيميل. ملي كنقول الكوريال يعني راه جيميل اوت مايل ولا شوف انت اش عندك. قلبوا شاك جور لو ماتان سوار، الصباح وعشيه. قلبوا في البواد دو ريسيبسيون، قلبوا في السبام، قلبوا في لانديزيرابل. 4 المرات الميل كيطيح لكم في لانديزيرابل، كاين اللي ما كيشوفوش. ها واحد، هذه نصيحه. ثاني حاجه، كاين وقت البيرو، راه كاين وقت، راه كيجيو مئات ديال لي دومون من جميع الدول. ما تسوش قناه الحمد لله راه كاينين متابعين ديالها، راه كاين 66 الف واحد كيشوف الفيديو واخا ما مشتركش. بون هذا موضوع اخر، حتى هو كي ابليكي. يعني راه كو لو ميور كي غان. انا نقولها بالفرنسي باش تفهمها، كنظن لو ميور كي غان، يعني راه صافي دير با انك انت قدمتي خصو يجاوبوك. انا راه صريح المبدا. راه ماشي انا دابا غدا غادي نقدم على بيلوت ديال الافيون 747 ونقول له علاش ما جاوبتونيش وانا عندي الدبلوم. بون سوي با بون، يعني هذاك المشغل شاف فيا لقى واحد احسن مني 2 مرات، علاش يعيط لي انا؟ كنهضر على راسي مثلا. صافي دير با ان ما تقدمش، قدم اون فوا دو فوا. بعض المرات كيكون محتاجين 80 في عاود 2 20 كيدخلوا كيقبلوا كلشي. بون صافي دير با ان ما جاوبوكش خصهم يجاوبوك. نو، قضيه ما نتفقوش فيها. الله يرضي عليكم. وي السلام عليكم، شكون معايا؟ السلام عليكم. وي مرحبا. السلام عليكم باب كندا. وي مرحبا، تفضلي. مرحبا. بارك الله فيكم على المجهودات اللي راكم تقدموها. شكرا، مرحبا. الله يسلمك. حبيت نسالك انا من الجزائر. مرحبا. وليدي عنده لي ديبلوم، عنده منويزري الومنيوم، وعنده ريستوراسيون. خدم في لا كويزين، خدم كوم كيسيي وخدم كوم سيرفور. وي. وزاد عنده ريباراسيون موبيل، تليفون موبيل اي فيكس. عنده ثلاثه دبلومات. دابا واش خدام دابا بور لانستون؟ فاش خدام؟ دوكا راهو خدام في لا كويزين. في لا كويزين. بون غادي يقدم في لا كويزين، هذا هو المهمه. دوكا حبيت نسقسي كاسكو نبعث ان سي في فيه كاع لي ديبلوم تاعو ولا نو.
نوت في السيت تاع اش 360 يسيبلي على الميتي اللي مقدم عليها، يتكلم على الميتي شاف كويزيني ولا كويزيني يركز على كويزيني يسيب ليها الاكسبيريونس ديالو فيها واش كيدير واكسيوالمون راه فيها ويعطي لي ديبلوم يكونوا عنده لي ديبلوم والاكسبيريونس يركز على كويزيني ما يديرش ما يمكنش يقدم على ثلاثه كل سي في سيبوزون بغا يقدم على ميتي اخرى يدير السي في ديالها تكون ادابتي كيفاش غادي نسميوه سي ادابتي راك فهمتي ادابتي على الميتي اللي كيفيزي سي سا ويقدم اش 360 كنتمنى له التوفيق. وحبيت نسقسي يقدر وي انا يقدر يقدم على السيت تاع غدوه ان شاء الله با وي ان شاء الله لو 27 غدا في الصباح التوقيت ديال الجزائر كنظن راه نفس التوقيت ديال المغرب لو 27 ديستيناسيون كندا قدموا وي في اسرع ما يمكن ان شاء الله. نتمنى لكم التوفيق. غدوه راني درت حلقه عليه ولكن ممكن مرحبا غدا راه نكسبوا في هذا اللايف ملي غادي يطلع غدا ان شاء الله راه غادي نخلي لو لين في التعاليق ان شاء الله. وي شكرا. بون سي سا بالنسبه للناس هذا لو سيت غادي نخليه لكم في هذا لو لايف حيت اوتوماتيكمون كيمشي كيتحط كيتحط في يوتيوب كنظن راه غادي نخلي لكم دائما باش تابليكيو فيه. غادي ناخذ اخر مكالمه. ها هو الناس اللي كتشوف الحلقه غوفرنمون كندا ديستيناسيون كندا ها هي في الصباح ان شاء الله لو 27 راه غدا ها هي كتشوفوها لو 27 يعني غدا باسكو لو 24 انسكريفيفو. ها هو غادي نخليه لكم كوم فيزيتور ما تمشيوش اكسبوزون راه هو المشغل غادي اكسبوزي غادي يحط نتوما ها هي كنكليكي على ما تعطينيش بون ها اون فوا دو فوا نو حيت مسدوده ولكن لو 27 غادي تحل السي في ديالكم وهذه راه فيها عقود عمل. ملي تحط السي في ديالك بلا ما نرجع لنفس الكلام فك راه غادي يتصلوا بك المشغلين ويديروا معكم زوم ولا سكايب وراه الناس دخلوا بها كثيرا السنه اللي السابقه يعني العام اللي فات منهم متابعين ديالي وداك الشيء توصلت بهم وداك الشيء الاكثريه ما كيبغيش يبانوا ولكن بون كنتمنى لهم التوفيق. هاي غادي نخليها لكم في لو سيت. ناخذ اخر مكالمه وغادي نخليكم. وي سكون معايا. السلام عليكم. السلام عليكم مرحبا. السلام. وي شكرا سيدي الله يخليك. عندي جوج الاسئله اذا ممكن سريعا يلا سريع. اول سؤال عندي هو الزوج ديالي عنده ديبلوم ديال تكنيك دو فونت اي ماركتينغ وعنده البريفي بونكير وكيخدم هو دابا تقريبا لمده 10 سنين هو في لابون. بون وي باغ كونطخ انايا عندي ديبلوم ديال مضيف الطيران والسياحه وكنت اشتغلت في اوتيل في قطر هذه تقريبا 10 سنين يعني توقفت على العمل لصالح الابناء ديالي يعني امتى توقفتي؟ ولكن عندي شواهد انني كتثبت بانني احترمت السيرفيس ديالهم وكيشكروني وعندي فهمت. امتى نو اسمحي لي امتى توقفتي؟ توقفت في 2012. 2012 راجلك هو اللي غادي يقدم اش 360 هو اللي غادي يدير البروفيل ديالو راجلك في لادمينستراسيون يدير سوميت سون سي في يحط السي في ديالو راه عنده لي كومبيتونس لي كاليفيكاسيون مطلوبين لادمينستراسيون و ميم طون كنتمنوا لهم مع المكتب راه كاين هاد لادمينستراسيون كيبغيوهم وقدموا في ديستيناسيون كندا الله يخليك بالبروفيل ديالو هو اللي غيقدم. انت مالوروزمون انا اللي كنجيري هادشي سي سا ولكن ملي سولتو قلت لي الميل ديالك واش وصلتي لشي حاجه قال لي بور لانستون ما كاين حتى شي حاجه. واش درتي الميل ديالك ولا ديالو هو؟ لا ديالو هو كتقلبوا في لابوط دي زانفورماسيون ديالو هو انا تكلفت بكل شيء سي بون حتى انا اللي متبعك في لاشين ديالك وحتى هو مرحبا المتتبع ديالك يعني حنا كنحفزوا هاد القضيه ديال حنا بغينا نديروا ليميغراسيون ولكن في لونطري اكسبريس المشكل عندنا هو بالنسبه للفلوس يعني ما عندناش ديك الامكانيه ان تكون عندنا ديك 30 دولار في لاكون سي سا فهمتي وي سي سا شي كنشجع على الناس ولا عقد عمل سي سا
هذه قدم فيها يقلب حتى سبام لانديزيغابل، وقدموا في هاد ديستيناسيون كندا اللي كنتكلم عليها دابا. ديستيناسيون كندا حتى يقدم فيها. وكنظن واش شفتي الحلقه ديال البارح ترافايا شوانيغان نو؟ لا ديال البارح ما شفتهاش، ولكن انا معاك. راه صالون دومبلوا حتى هي صالون دومبلوا كبيره. دومبلوا ديستيناسيون كندا. وي، وكاينه واحده اخرى درتها انا غادي. ولكن انا كنتسنى تحط لي، حيت وعدتينا انك الليله قبل من 27 غتحط لنا اللين باش نديروا لانسكريبسيون. انا نحطو غادي نحطو ان شاء الله من يساليو المكالمه. ميرسي بوكو والله سي تري جونتي. الله يرحم الوالدين على هاد لي زانفورماسيون اللي كتعطيو وكتبغي تخدم الشعب الصراحه. مرحبا والله يسهل على الجميع. وانا كيشرفني ان الناس بحالكم وداكشي يدخلوا كندا ويعمروا، تكون واحد جاليه من اي بلد عربي ولا غيره. علاش والله الليل قبل النهار ندخلوا ليا انا جات علينا حنا بغينا من هاد الليله تكون طياره نمشيو. مرحبا، علاش لا؟ نو مازال ما نو سهله. مازال ما سافرناش. نو كيف الدبلوم ديالو هو تكنيك دو فونت ماركتينغ مقبول. وي شكرا. الله يخليك نتبع الاكسبيريونس تاعي. با وي راه سمعت عنده 10 زون ديكسبيريونس راسي. با وي والسيكتور بونكي مطلوبين. علاش ما كثرش معك الكلام؟ وين الميسي ديالهم مطلوبوا فيه الشروط، خصو عا يلقى لونطري وصافي. فيه الشروط شكرا. ميرسي شكرا لك بزاف. اسمح لي من وقتك. شكرا. سمحوا لي او ميم طون الناس الله يخليكم ركزوا معايا لهادي. راني درت حلقه قبل جو كخوا 2 و 3 جور. ركزوا وكيفاش غادي نقولها، تسجلوا بلاتي كتسمع منهم. هاد السيده ترافايا شوانيغان غادي ديروا انسكريبسيون. ها هي شوفوا دو 10h à 18h لو 5 اكتوبر. اوني لو 26 ما بقى والو. هادو راه ها هي كانديدا وقدموا شي غراتوي مجاني دائما. راه فيك الشروط تما. راه بحال ديستيناسيون كندا هادي دي ريجيون مناطق بعيده على مونريال. الله يخليكم كتسمعوا حلقه وصلوا الميساج. الناس على الفيسبوك سمحوا لي راه ما كنقدرش باش نتفاهموا. كيقول لي الرابط كيف كتعرفوا الرابط في فيسبوك ما نقدرش نحط الرابط ديال كيفاش نقولوا بحال هاد الامور هادي. حيت ملي كنبارطاجي لا فيديو ما كاينش كيفاش نموديفيها وداك الشيء. باش ترجعوا الرابط الناس اللي كيتبعوا الفيسبوك ولا تويت خصكم ترجعوا الحلقه على اليوتيوب كتلقاوها تحت التعليق. راه ماشي ما كنبغيش انا لانفورماسيون راه كنبارطاجيها. حيت ملي كنبارطاجيو اوتوماتيكمون هذا الفيديو على الفيس ولا على غيرها ما كنبداوش نموديفيو فيه كلشي. رجعوا الحلقه. وكيف غادي فوا غادي يسالي هذا اللايف راه غادي نحط ان شاء الله لو لين ديال ديستيناسيون كندا باش تسجلوا. ماشي اليوم راه غادي تحاولوا اليوم سا مارش راه ما غاديش يخدم. سمعوا مزيان. لو 27 غدا ان شاء الله. كنظن نتوما راك كتسبقونا بالتوقيت ديالكم. كنشكركم جميعا ومرحبا بكم. شاركوا المعلومات، بارطاجيو لي فيديو، وسمحوا لي الناس اللي ما جاوبتهمش المره القادمه ان شاء الله نجاوبكم. راه كنديروا المستطاع ديالنا وغادي يكون عوده في الموضوع سيرتو مع المكتب ولا مع ديستيناسيون كندا. حاجه اخرى الله يخليكم الواتساب هذا النيميرو اللي كنحط لكم راه كنجاوب ملي كنكونوا لايف. الناس كاين شي وحدين راه عيطوا لي مع 2 الليل مع هذه نسيتو ولكن ديزاكتيفينا. ما تنساوش واحد القضيه الله يخليكم المتابعين كنشكركم وعارف ان كلشي باغي يعرف. راه نتوما فايتينا ب5 السوايع. يعني نتوما 8 الصباح عندكم حنا والله 2 الليل عندنا في كندا. يعني راه باقي الناس كاين اللي مع 8 الصباح كيبدا يعيط وانا راه 2 الليل عندنا. الله يخليكم. مني نكونوا لايف مرحبا. انا راه كناخذ لي زابيل او هازار. يعني ما كنبداش نختار شكون هذا ما هذه. نو ما عندناش قضيه. وغادي نزيدوا نديروا واحد بلاتفورم اخرى باش الامور تكون احسن. شكرا لكم. بارطاجيو لي فيديو. نازل فيسبوك شكرا لكم. ديال تويتر شكرا والى اللقاء. مرحبا بكم.